لا لا، هادي حريره هادي. ولا السيدة كدور ليه في الخوا، جمع لي حوايجي، انا غادي مسافر، حكه محكه، عندي خدمه. هادشي بزاف وكثر، ما هي مرة ما هي جوج، كيفاش؟ خويا. تسناني تماك، تسناني، انا هابط. لا لا، انا موجد راسي، صافي، يلا راكي صافي. مالك؟ والو، هادشي راه ما بقاش كيعجب. شنو؟ هاو التليفون عا كيصوني، زيت الرايت، الميساجات ما يتقاداوش. ها كاين، لا، ها التليفون ها هو. التليفون، ها التليفون، ها هو، ها هو التليفون. شكون ال message؟ انا وريني هذاك التليفون اللي ما كاينش. دابا هاني أنا اللي مخبي. ما كاين حتى حاجه، ما كاين. هو اللي كاين بوحدو، هذاك راه ديال الشركه، هذاك راه message ديال وهاد الشركة. القضية التسافير راه كثرات عليا بزاف، انا كنقول لك. ولا النهار الاول عرفتي هادشي كاين، من النهار الاول راك متفقين على هادشي. دابا خلينا من هادشي كامل، الصاك جمعتي الحوايج كاملين؟ جمعت لك هذاك الشيء اللي كدي معاك ديما. لا، هذاك النهار نسيتي لي، عندك ثاني تنسي لي، راه شلا ما كتنسي. نسينا شامبوان، درتي عليه حاله، شامبوان راه كتاخدو من الحانوت. هادشي راه بزاف، راه كثير عليا، حيت انايا النهار الاول فاش هضرتي معايا في هادشي راه ما قلتيش ليا عا كنجلس معاك يومين 3 ايام كنوض نسافر، حتى يومين 3 ايام ما كتكملهاش معايا. وراه هذيك اليومين اللي كنجي كندوز معاك راه كندوزها معاك فوق. واش غتجي عندك امك تونسك؟ واش غتجي امك تونسك ولا ما غتجيش؟ نبقى نتسنى انا امي اللي تونسني وغنبقى عندها في الدار؟ حسن نوض انا نجمع حوايجي ونمشي عند امي في الدار. راه وليتي كتجعرني، عييت ما نرطب ونهضر بال calme، هادشي راه بزاف عليا قلت لك. صافي، اصبر اصبر اصبر، صافي، ما بقى قد ما فات. دابا نكملوا هاد العامين، صافي، غنتحول هنا بمره، ما غنبقاش نمشي. يا خويا دير شي حل، يا هادشي راه بزاف. وهادشي ما نبقاش نعاود نهضر ونعاود نفس الاسطوانه، غنبقاو ديما نكرروها. الانسان راه كيقول لك كيمشي على الخدمة باش كيبدل الروتين، انا نفس الروتين كنعاودو يوميا. اش غديري دابا؟ الا كان عندك شي حل يلاه وريه لي دابا، راه ما كاين حتى شي حل، راه هادشي اللي كاين دابا، صافي. خاصك شي حاجة دابا؟ صافي، راه كلشي راه المجرة، خليتك الامانة في المجرة، كلشي خالص، كلشي خليتي موجود. لي عاوتاني 2 دريال وتقول لي كملي بالكريدي عند مول الحانوت. ومال مول الحانوت كيرجعك كيعطيك. ايوا صافي. ديك النهار منين مشيت عنده راه قال لي راه كنت سالو 2000 درهم ما عطاهاش ليا. داكشي بيناتنا. بيناتنا، ما بغاش يعطيني، قال لك بيناتنا. راه عندي راه عنده الغرض، راه شوف هذيك 2000 درهم راه هو خلي داكشي بيناتنا، قلت لك غنبقاو نعاودو لك في داكشي كامل القصة. راه داخل لي انا، داخل لي في واحد l'affaire راه يخسر فيه 10000 درهم ولا اكثر. طبختيني بهاد لافيرات، ما بانت لي حتى شي l'affaire، ما بانت لي حتى شي حاجة، عاد شي عطلان من نهار اللي تزوجت بك. هما عمرني بدلتهم، كنصبرهم، كنخلي الدراري قرع كيخلوها قرع، وكنعاود نلمطهم. يا اختي عرفتي شنو درتي؟ كتبقاي تبكي، كتبقاي تغوتي، طلعتي بزاف اختي. خلينا نمشي الله يرحمك. وشي سير حاجة اخويا. زوينة، شي دعوه سير اخويا، سير طريق الله يسهل السلامة، عليك، سير الله يسهل عليك، والله يدك في الطريق فين جا ويجيبك فين جا. امين يا ربي. صافي، دابا ودخلي صافي سدي بعيد بابك معاك. عليك، ما تحلمتي شي واحد دق عليك، ما خاصك حتى شي حاجة. يلا الله نفس يعاونك. السين، انت راه قلت لك نفس السيناريو كيتعاود. سدي عليك الباب وسدي عليك الشراجم وما تخرجيش، ولا كنتي باغا تخرجي عند مول الحانوت عيطي ليا في التليفون. هادشي راه حفظته، بقى لي عام امتحان يحطوا لي استاذ ونكتبوا ليه ونمشي وننجح نجيب 10 على 10. ايه الصباح، سلام، اهلا وسهلا، بخير بخير. لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ لاباس. هاني؟ دايرين لاباس الصحة؟ الحمد لله بخير. مريم. لاباس عليك. لاباس عليك. وعسمحوا لي ما كنجي عندكم والو. وها الله وصافي. الله يحسن العون. الخدمة والله العظيم، وي. سيمانة هنا سيمانة لهي سيمانة هنا. هي دابا غادي الخدمة. صافي بينا. مريم تقدر على وحدها. على وحدها. ما شاء الله. عندها وها حسن اللي جات. شو انا اللي كنقولها الصراحة. نبقى في الدار. الله يجازيك بالخير، ما ردي البال خصها شي حاجة ولا هادي. مرحبا مرحبا مرحبا، ما كاين حتى شي الله مشكل. يبارك فيك، يلا الله يسلمك. تبارك الله عليك. انا راه غادي نتقدى. يلا سيري الله يسلمك، الله يحفظك. بس ما نضربك معايا. لا، قريب الصوت. شكون؟ ساعتين باش تحلي، ساعتين باش تحلي. تي مالك؟ واش التهبيل؟ مالك؟ جاي عندو معيطي لي لا في التليفون لا والو. وانا مالي راجلك هاز الشكارتو غادي ضربتيني بحال الحمار. انت جالس ليا في الدرب وحاضر ليا راجل واش يخرج ولا يدخل. وعلاش انت ما بغيتيش نحضيها انا ولا شنو؟ ما وحشانيش انتيا؟ كيفاش موحشه؟ كي كنقول لك تنعيط لك انا راه مشيت على راسي. وانا شحال ما عيطتيش ليا راه جيت انا بقيت كنتسنى في راجلك تخرج. الا ما عيطتش لك عرف عندي شي مشكل في الدار. وانت دابا ما وقع والو، راه بالي انا الطاكسي ومشى هاز الشكارتو. ولا رجعت نسى شي حاجة ورجع. تي لا غنرجع حتى الحرب نوضو حنا راه كتبدا عرق واحد نقطعو على البشر. تي مالك؟ ساهله عندك يا ما كياك ما كتصحابو هذا خويا ولا ولد عمي لا يحصلنا ويعطيني العصا ويجلسني في الدار. عرفت. يا سيدي يا سيدي هذاك راه راجلي. ولكن ما تنساش انا قبل منو كنتي صاحبتي، ما تنسايش هادشي، راه انا معاك قبل منو هو. كنا وانت اللي وافقتي على هادشي، ما عندي ما ندير لك، حيت ملي كنقول لك جي لدارنا انت باك عليا تندير ونفعل ونترك، احنا تا نشوفوا فين توصل غادي تفعل وترك من الدير بلا باس، نطلق اسيدي هذاك الراجل وانا معاك. دابا مالك درتي هادشي كامل؟ انت ما وحشانيش ولا شنو؟ انت ما عمرك وقفتيني بحال هكا في الباب، شحال من مرة جيت عندك ديما دخل دخل. واش كتشحفيني بحال هكا؟ جيتي ادخل دخل. توحشتيني بعدا ما توحشتينيش. توحشك جنيه دخل. قولها قولها كلمة زوينة كلمة هكاك. توحشتك. دابا نضحك معاك. اويلي. كي نمرض انتي طبيبي صاحبي وحبيبي، اي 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 عيطيلي baby نخوي عليك جيبي. ايوا جميلة كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. كي بقيتي؟ شوية وصافي. مالك اخوتي ما جيتي ما طلبيتي ما ركبتي ما. سمحي لي والله الا على مع الوقت والظروف هي اللي كتشد بنادم. ما كاين باس. ايوا اش غنقول لك، رانا جيت نعاود لك ونقول لك واحد الشوهه ما نعاودش لك. شنو هي؟ مريم. مالها؟ مرات عبد الواحد. عرفت مرات عبد الواحد. هو اللي دايرة شوهه في الحومه، ما كاينش اللي ما عرفش اخبارها. لا حول ولا قوة الا بالله. انت اللي جاية نصاحب جايبه تجيب لي تقول لي كي بقيتي، حتى انا جاتني عجب تجي عندي. لا لا خليني بعدي مني، ما عندي ما ندير مشاكل الناس، كل واحد عنده همه في الدنيا. ياك جميلة. انا جاية زعما نتحتت معاك ونهضر معاك، في الاخر وليتي تدوري فيا. يا جارتي ياك واش جارتي صمت امشي حياتك، باش تدوي مع الناس واش كله يدير اللي بغا. وجميلة هادي راها ما كيجيها لا خوها لا ولد عمها لا ولد جدها. واش عرفتيها؟ وانا شتو عرفتو براني. انا نقول لك دبر راسها خليها تجي عند من غتجي. علاش حنا نهضروا في الناس؟ حنا نهضروا في راسنا، حنا همنا هم عاد ندوي الناس هما نهضروا. انت ما هضرتش فيها. لا واش درتي فيها هادشي؟ مشى ولا راجلها، لا راجلها كتدخل عليها. ويلي باش عرفتي انت؟ باش عرفتي انت؟ انا شتو ما كنعرفوش. عشتي معاه صافي عارفه ويدقوا عليها في الدار ودخلوا، راه زعما مرت الراجل راه ممنوع. السي عبد الواحد وصاني قال لي يا ربي البال، هيا قال لي يا ربي البال مريم، ومرة مرة هبطي عندها وسولي فيها وشوفيها وهادي. والله العظيم انا ما نكذبش عليك. دابا سمعيني نقول لك، دابا انا مريضه وعارفه انت مريضه ودازت واحد الازمة مني ما كاين ما نقول لك، حتى عيني ما كنشوف. عمر ما جيتي شتي، ملي جيتي قلتي لي فلانه انا ماشي شغلي، انا نسولي على راسي. وصافي سمحي لي اختي. سمح لك صافي سمحي لي، انا اللي فيا la fausse اللي انا نقول لك على الشوهه. ماشي هكاك، انا ما بغيتش نهضر في الناس، انا اللي فيا يكفيني، انا المريضة ونهضر في الناس شي حاجة ما كاينه. صافي اختي خليت لك الراحة، صافي خليت لك الراحة وسمحي لي. سير سير باقي ما ديري ما كتهضر لا كطلع عباد الله، هضرت عباد الله خبرك. والله استغفر الله الا عبرتي الصراحة لي هو السبب. واش كتفرجي؟ كنتفرج ماما في الفيلم. ايوا السلام. انت فيك شي دايعه؟ مشيت عند الخياطة. واش كاع ماشي جلابه؟ ويلي باقي يلاه فصلتها. يا ويلي من داك النهار تتفصلي وتخيطي. واش غندير؟ راه هي اللي قالت لك عندها بزاف les commandes، اش غنديروا ليها؟ الله يجعلني نثيق حتى ما نكونش عارفه كان اش كتسواي. معليش الشيطان. سمعي نقول لك. شنو جايبه لي ثاني؟ سكتي بنت حليمة. مالها؟ شتا جاتي واحد المراة كتطلعات لدارهم غاده وكتبكي، ما عرفتها واقيلا طلقات. مسكينه الله يدير لها شي تاول ديال الخير يا ربي امين. ودايزه بحال هكا ويبان ليا ولد خدوج واقف مع واحد الولد يهضر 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 ويغوت ويهز في يدو ويغوت معاه، الله يستر ما عرفت مالو. وانتي مالك يا امي؟ سوقك شغلك، واللي بغى يدير شي حاجة يديرها، انتي. مالك على هاد الشبوقات ماما مالك؟ قلت انا كنعاود لك، انت مالك لمن غنعاود؟ ايوي. وانا انا اختي هذاك الشيء كنتساطح معاه، غادا حتى كيبان لي البشرة في شكل. بلاتي نعاود لك بعدا، نقول لك اللي جاية نقول لك عليها، على مريم. مريم مالها؟ مرت عبد الواحد. مالها؟ اويلي هذيك راه شوهات ودارت لينا الشوهه في الحومه. ويلي ويلي ويلي، واش غنعاود لك؟ لا يا في راسك تلاقيت مع عبد الواحد راجلها غادي هالساكو. ما ايوا سلم عليا، سلمت عليه، قال لي عافاك لا مرتي البال. قلت ليه سير كون هاني. غاديك الدورة مني غنرجع لقيتها مدخله واحد. اش غتقولي في هادي؟ قاطعيني. لا لا امي صافي زدتي فيه، شتي شي نهار غتمشي للحبس، راه ما غنلحقش اللي لا حول ولا قوة إلا بالله. ودخلي سوق راسك امي، واللي بغى يدير شي حاجة يديرها، واللي بغى يتفرقع يتفرقع. مالك على هاد الشبوقات كاملين مالك؟ وانتي سمعي راه كنهضر معاك، راه تصنت بودنيه. قلت لك مدخله راجل، مدخله راجل بحال شفتي بعينك. امي شوفي تال هاد الشيء انا ما متفقاش معاك فيه، انت عارفاني انا ما كنبغي نجبد حد، ما كنبغي نهضر في حد. لا هما حسن تيقار مصنطل عظامي حسن ليا، انا ما قلت على مشاكل. والله يهديك. والراجل وصاني يا صاحبتي، راه وصاني. وصاك؟ قولي لي وصاني، قال لي يا ردي البال عافاك باهجه الله يخليك. وعاد قولي لي واش تولي شي garde corps؟ ولا لا يا garde corps. عباد الله تبقاي حكا مقابله هذا وهذا وهذا، مالك على حالتك؟ واش غنقول لك، راه بنادم خاصو يدخل سوق راسو، ولكن الا شتي المنكر راه خاصك تبدلو ولا لا؟ وخلي كل واحد منو راسو ومنو اللي خلقه. انت مالك على هاد الحالة؟ ويلي على مالي هاد الحالة، شتك عا كتلومي فيا، عا كتلومي فيا. ايوا راه حيت كنلوم فيك هادشي اللي كديري فيه راه ما تيعجبش، وتا هادشي اللي كيديروا فيه راه ما مزيانش ولا لا؟ وما تجاوبش معاهم قبلهم. واختي انا ما نقدرش، سمحي لي ما نقدرش. قاعدتي نوضي، راه تليفونك من الصباح هو يصوني بحال مع جايبين لك شي خبر. نوضي. وكل خديجة من الصباح تقول لي والو غنعيط لك نعيط لك، غنمشي نشوف التليفون. سيري سيري الله يهديك على نفسك، استغفر الله العظيم. امي زادت فيه بزاف، ويلي على القاعدة فيها، ويلي عباد الله كاع ولاو كيهضروا فينا، حشومه خايبة التعاويده كاع. وردا وردا قالوا ماذا جرى، قلت أنا الميمة قلبي مجروح. وردا على وردا قالوا ماذا جرى. نقول لك بغيت نوصل لك واحد الخبار. عرفتي مريم دخلت واحد. ودخلي سوق راسك، واش ما عنديش متبركي وسير دير اللي عجبها، وتين بحالاتك وبعيد من المشاكل. اش بغيتي هادشي؟ ياك باهي وانا قلت لك حشومه الراجل مسكين مشي. ودخلي سوق راسك ودير اللي بغات، ماشي شغلك انت في هادشي هذا. صافي انت تبعيها. وانا كنقول لك كيفاش كتقول لي؟ انا ديك الهضرة الاخرانية صافي، دخلي سوق راسك وشديها في راسك، وبعدين مريم دير اللي عجبها، ماشي شغلك. ياك زعما ماشي شغلك فيها. الجار هاد الجار وعاد الجار. وانت حداك زعما مازال انا في لا شوف، دخلي سوق راسك وديها في راسك، وبعدين من المشاكل دير اللي عجبها. ياك هذه هي هضرتك وهذه هي هضرتي هذه. جوج كلمات اللي كتعطيني. صافي ما نقول لك حتى شي حاجة من غير الكلام هذا. وراه شغلاتنا شغلات لينا الشغل. لا تخليها ماشي شغلك فيها، ودير اللي عجبها شغل هذاك. صافي سير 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 تما فيك فايده، يلا سير سير. ما في فايده، خسرت هضرتي معاه. شكون؟ الواحد نسى الساروس. مريم سلام. دايرة اختي لاباس عليك؟ بخير هاني؟ بخير كلشي مزيان لاباس الحمد لله. الحمد لله. مالك الله يسمعنا اخبار الخير؟ لا لا والو مريم، انا جيت عندك اختي بغيت غير ناخذ الويفي لحقاش تقطع علينا، ما خلصتهمش بكل صراحة وقطعوا علينا، وبغيتك تعطيني الويفي ديالك. بغيت نسولك اباهجه، واش انت العام اللي جالك باقا عاد كتعياش؟ واخا انا جاية. باقي لا عبد الواحد جاياك. عبد الواحد جا ما خدامش اليوم. هكذاك. ولكن جاني صوته ماشي هو هذاك. ولينا في صوته ماشي هو هذاك، ما فهمتش. سري ليا. لا راك انت عارفه حنا جيران، وعبد الواحد ديما كنتلاقى معاه في الدروج. مرة يسلم عليا مرة نسلم عليه وصافي، راه حنا جيران ولا لا؟ ما تبادلتوش المعاملة، مشيتو للقهوة سمعتي صوتو، كتعرفي شنو كيبغي، كيعرف ياكل، واش شنو كيلبس اللون اللي كيبغي، يعني هادشي كتعرفي عليه. نعلى الشيطان مريم، راه حنا جيران زعما. كيفاش نعلى الشيطان وانتي عاطنا عليه انتيا؟ واش هذا هي بغيت نسولك واحد السؤال، واش ما كتعيش من التبركيك؟ العام اللي جاي بقى كطلي من الشراجم وحادي عباد الله. شو عليك تقولي بحال هكا، زعما رانا جارتك. اختي غنقول لك جوج كلمات ما غنزيدوش معاك، انا ما كنعطي ويفي، ما كنعطي بزار، ما كنعطي تحميره، ما كنعطي بصله، انا شاده تيقاري في داري، عمرني جيت طقيت عليك بابك وقلت لك عطيني شي حاجة، الا بغيت شي حاجة كنمشي للحانوت، انا ما عنديش الويفي وما عندي ما كنعطي، انا كنطلب عباد الله. وسيري حيدي dégage، يلا يلا dégage. الله الا يا اختي وباز ووجهها صحيح، مدخله واحد وانا كنسمع الصوت ماشي هو هذاك ديال راجلها، ومازال كتخرج فيا عينيها وباز، والله الا باز. اش انت اش تكوحز لي واش انت كتمرق ولا ما كتمرقش؟ وانا شنو قلت لك كتسلم؟ انا شنو قلت لك؟ كتسلم ياك ما كيسحاب لك دارك هادي جاي قال لي كتسلم، انت كتسمع في الباب الدق والجراجيه هذيك هي البرقاقه الحومه، وجاي كتقول لي الحبيبة ياك الحبيبة الله يعطيك الحباب، ما عرفتي نقولها. واش بغيتيني نقول لك؟ نقول لك مريم وانا مولفه بحبيبه حبيبه، اش الشيء انت ما كي دابا مقلقتي السيد ولا ما مطفراش، راه كلشي في الدار كيعرف انا، راه ما كاينش مشكل. يونس واش باغي تسكت ديال القلب؟ شد البرودة النفس اللي فيك. وما يوقع والو حبيبه، كلشي ان شاء الله باذن الله غيدوز زوين. نوري جيبي شي كويس الماء راه فيه عطاش. الله يعطيك الحبة في الراس، الله يعطيك الحبة في الكرعين، الله يعطيك الحبة في هذوك اليدين، الله يعطيك الحبة في هذوك النسال اللي كيقول هذيك الحبيبة. راه قهرتيني المرة راه طرطقتيها ليا، راه شي نتايا يا تصيفطني الروضة يا تصيفطني الحبس، اختار واحد من هاد الجوج. ما نصيفطك لا هادي لا ديك، انا عطيناك كاس الماء قلت لك فيه عطاش واش الماء ما كاين لا كاس الماء لا والو، غتنوض تعطيني باتساع، ما بقيتش انا باغا نجلس معاك اسيدي، نوض باغي كاس الماء، سير عندك 2 دراهم، سير طلبها انت في الزنقة، ياك 2 دراهم في جيبك، سير شري قرعه الماء وشربها. ماشي تجي عليك نوض. وعندك توحشيني؟ لا ما توحشكش، توحشك جنيه. انا هذا القلب هذا غنشدو وندير ليه هو وكندير ليه وكنرد امك حل وهاللوحه انا معدي من ندير بها الحب. عنوض صافي امشي، عنوض انت اقرا، عنوض راك غتندمي. غندم والله حتى غتندمي. يلاه نوض واخا عطيني هادشي الصفرا. نوض راك جعرتيني، نوض راك طرطقتي ليا المرارة حبيبه، راه هي كاس الماء، صحاب لك عي كاس الماء، شايف الجراجيه هي البركاكات العالم. مريم، وا مريم. نعم انا كندوش. ما دوشي مع راسك، دوش تدوشك تدوش مرة تمارة. السلام حبيبة، توحشتك، ياك ما باقا مقلقة عليا؟ صافي يا الحبيبة ما تبقاش مقلقة. اياه ياك ما داك المسخوط عبدو. الصحة والراحة. صحتك. الله يعطيك الصحة. ماكش جاية كتجري مالك؟ لا حيت سمعتك جيتي دغيا زربت على الدوش و عرفتي كاين البرد، عرفتي لبست هاد البيجامه باردة. ماشي كاين البرد، انت ما لبستي ما بعدا ما نشفتيش مزيان وما لبستيش حوايجك. لا راه مع قبيلة البيجامه ديالي هذوك السخان صبنتهم كاملين وهذيك. سول عليا شي واحد؟ سول عليا شي واحد؟ لا ما سولتش شي واحد. كاين شي جديد؟ كاين شي جديد؟ شنو هو الجديد؟ شي ماكش مربجات شي مضاربة شي الفوطه ديالك؟ لا والو. عبدو انا غنمشي للبيت نبدل جاني البرد. ناري ناري اويلي، واش انت يونس واش بغا تخرج عليا؟ على يونس اويلي الو سمعني، اخر مرة خويا باقا تصيفط ليا شي message، واش انا حاطه. حاطه التليفون حاطاه حداه، راه دخل راجلي، انا مازال كنت كندوش في الكوزينة ونسيت التليفون، نسيتو في الصالون، تلفتيني الهضرة مبقاش كتخرج ليا. راه خويا ابعد مني ابعد مني، هادشي هاد الكبده هادي لان كنبغيك، هاد القلب هذا غنشدوها نحرقوها اخويا، ما بقيتش كنبغيك، عاسير في حالاتك تفرق عليه. واش ما عندكش النفس؟ ما عندكش النفس، دير النفس شوية. نساني انا، نساني انا مراة مجوجه، انا دابا تزوجت ما بقيتش على راسي، واش كتفهم ولا لا؟ العار يونس، حجر العافية على العار. غنلبس جلابتي وما تعرفني فين زدت، كيخلاو الوالدين شي نهار غنلبس جلابتي وما تعرفني فين زدت، العار تفرق مني. السلام سي بهجة، لاباس عليك؟ بخير. مزيان الحمد لله. ما خصك شي حاجة؟ لا لا ما خصني حتى شي حاجة، ولكن بغيت غير نسولك وما دارتش منك الصور. لا والله يا ودي حنا راه عائلة، ما عندنا حتى مشكل، سوليني خذي راحتك. واش جيتي للدار هاد السيمانة اللي فاتت؟ هاد السيمانة لا ما كنتش في الدار. علاش؟ واش ما كنتيش انت؟ لا ما كنتش. علاش شنو واقع؟ لا لا والو والو، غير سولتك صافي، هادشي اللي كاين. ياك انت بخير بعدا، كلشي مزيان؟ والله الا بخير، هادشي بخير الحمد لله. لا شنو كان كيتسحب لي كنتي في الدار، هادشي ما كاينش، انا قلت ما كاينش شي حاجة اخرى، ما غاديش شي حاجة اخرى. لا لا صافي، ها سولتك وصافي، هادشي اللي كاين. صافي خويا الواحد، سير الله يسهل عليك. امين. سلم على مريم. بايجا. حسيتي بلا غتقولي شي حاجة؟ لا لا ما غنقول والو، راه حنا خوت، ما خصناش نغدروا بعضياتنا، راه الدار تغدروا ليا. قولي لي شنو واقع؟ راه عارفك انا وعارفك انت هي المراية ديال الحومه كاملة، انت حيت كتعرفي شنو واقع، وحنا راه خوت. خويا عند واحد راه بكل صراحة انا كيسحب لي واحد النهار هبطت عند مريم وسمعت واحد الصوت كيسحب لي نتايا، وصافي هادشي اللي كاين. صوت الراجل؟ صافي قلت واقيلا راك انت ولا واقيلا، شوف واقيلا انا غير سمعت غلط. صافي صافي سلام سلام سلام. بايجا اجي بايجا جدا، راه كنوعدك، راه هادشي اللي قلتي ليا راه ما تخافي ما والو، غيبقى السر بيناتنا وما نديرش حتى شي حاجة. واش شفتي شي حاجة بعينيك؟ خلي سمعت مني، شفتي شي حاجة بعينيك؟ خويا شنو صافي سير صافي، شكرا بزاف. راه هادشي علاش الحضايه والحضيه مزيانه، ضروري خاصها تكون الحضية، ما تزربش بواحد الواحد شوية. راه عجباتني هاد البيجامه، يجي السي عبدو نقول ليه ياخذ منه. الله الا عمرك طويل، الله الا عمرك طويل وحق الله العظيم. اهلا وسهلا. اهلا، كدير بخير؟ بارك منورة، طالعك السر. الله يحفظك ليا. عرفتي شنو؟ شنو؟ عجباتني هاد البيجامه، تاخذها ليا؟ ناخذ الحب مال، علاش لا؟ الله يحفظك ليا، عارفك ما كتخسر ليا والو، اي حاجة كتجيبها ليا. لا يخطيك عليا يا ربي. امين امين يا ربي. بغيت نسولك، بغيت نسولك وما تكذبيش عليا. لا وانا عمرني كذبت عليك. لا ما عمرك كذبتي. شنو هو السؤال؟ انا بالنسبة لك كيف نجيك؟ انا اشنو بالنسبة لك انت؟ عطيني شي صوره واضحة تكون زوينة. بالنسبة لي راه راجلي مار داري. علاش هاد السؤال؟ مرة الانسان كيتساءل مع راسو كيبغي يعرف الحياة هي ديال ما كنتيش كتسول راسك وكنتي. وانا عمرك ما سولتيني بحال هاد السؤال، وزيدون عمرني ما. انا نقول لك عليك انت كتجيني ظريفة عصبية معقولة زوينة بنت عائلة ضحوكيه نشوطيه، كتزربي وكتندمي بزاف د الحوايج. وصافي انا جاوبت. انا بغيت نعرف انا واش بالنسبة لك انا مقارنة مع الرجال الاخرين، مع الرجال كيفاش انا كيفاش كنجي، كيفاش كنبان، كيفاش خاصني شي حاجة؟ لا. خاصك شي حاجة من جهتي؟ لا. وتقولي انا نبقى نسولك بحال خاصك. ولكن عبدو انت عارفني انا كنبغيك. وانت راه حياتي. ما دويناش. ولكن موضوع اخر. انا فهمتك انا فين باغي توصل. راجل نتايا وراجل وقاد براسك وقاد بيا وقاد بولادك اللي ولدتيهم وقاد بشحال من حاجة غادي ديرها معايا. يعني شكون اللي بنت المراة في هذا الكون اللي ما غاديش تتمناه؟ صافي هادشي اللي باغي نعرف انا. صافي مالك هاد شوية. ولكن بحال هاد السؤال انا مرضني. انت عارفني ملي كنكون كنهضر زوين ما كيعجبكش الحال، ولكن كتبغي تعصبني باش كنشعل وانت عارف فيا العصب. انت مرضك شي حاجة؟ انا الهضرة راه عادية، ربما تمشي بعيد ولا ما عرفتش شنو هو. انا عادي ما فهمتش. نوضي وجدي لنا الغدا، كاين شي غدا؟ ندير شي غدا؟ موجود. راه نوضي وجدي. عبدو عندك شي حاجة؟ فلوس؟ لا صافي. هذا اش بغيتي؟ لا والو خلاص. لا اش هادشي؟ اويلي كيفاش هاد السؤالات كاملين؟ انا شنو بالنسبة لك؟ انا هادي لا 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 هادشي صعيب، هادشي ما فراسو شي حاجة. يعني واش نقول لي ما فهمتش. ويلي واش انت ما كتمركش؟ واش انت هذاك وجهك ولا كفاك؟ اخويا العار العار، الله يرحم لك الوالدين. يونس الله يرحم لك الوالدين، انا بعد مني قارتيني. انا بغا نبدل حياتي اخويا. انا مرا مجوجه اخويا وكنبغي راجلي، وليت كنبغيه وكنموت عليه. نتايا صافي سانينا اخويا، ما بقيتش كنبغيك والله تنسيتك. عين نساني، سير دير اللي بغيتي ديرو، انا ما شغليش. انا اخويا خليني مع راجلي وخليني ندير حتى انا وليداتي وندير مستقبلي. عافاك اخويا العار، عقل على الملحة والطعام اللي كليت انا وياك. صافي الله يجعل البركة، الله يجعل البركة اخويا. خرجتي عليا وخرجتي على حياتي. يا ربي يا سيدي، يا ربي يا ربي تبعدوا عليا قد ما بعدت الارض على السماء. يا سيدي يا ربي يا ربي خليني مع هاد السيد ولد الناس ولقيتو حتى شي حاجة ما كيخسرها ليا. يا سيدي يا ربي انا اللي درتها بيديا الصراحة، هو ما دار ليا والو. وفاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء. نعم ماما. شوفي ويلي، شوفي الصغه ديال خديجة شحال جاتها ديال الضو. اويلي استغفر الله العظيم. اويلي واش امي انت سوقك شغلك، واللي بغى يدير شي حاجة يديرها تبقى الضو ديال عباد الله جيبها لنا للدار. واخا سمعي راه انا لقيتها تحت حدا الباب، مالي هو سميتو هو اللي غلط حطها ليا كيصحابني انا اللي غلط. انت ما نكونش عارفاك امي انت. دابا انت تلاغي في الدور، هي اللي غتخلصهم من جيبها، اللي دارت شي حاجة غديرها لراسها. حنا مالنا على هاد الحالة، غترجع الورقة لماليها قبل امي ما تنسقوا حنا في شي مشاكل مع عباد الله. علاش اختي مالناش درنا؟ هو حطها ليا تحت الباب، اش غندير؟ فين نمشي نقلب عليها؟ ما سوقيش فيها. خليني نهضر معاك. شنو؟ شي خديجة البارح اللي صونات عليا. مالها تاهي؟ عرفتي السيدة اللي كانت كتسلف معاها بالمتيريز دفعت لها الشيكات، غزات فيها نيك عقوبه لك تاتي باش تمشي تاتي تجلس حداها تبلع صاي. انا انت شمي راه عيقتي عليا امي وقهرتيني، وورقة عباد الله جبتيها للدار تبركيك النهار في الصباح وفي العشية. راه انا وليت كنحشم نخرج مع الجيران والله القسم. وليت انا شي واحد تيقول لي سلام تنحضر راسي تنقول عليكم سلام بحال مرتكبه شي جريمة. ياك اختي انا وليت دابا نحشم بيك. من طبيعة الحال راه كتحشمي بيا امي على هادشي كامل. شي يكون كل واحد كان داخل سوق راسو كنا حنا هانيين ومرتاحين، ما يكون عندنا لا مشاكل لا صداع لا حتى شي حاجة. وعقلي راه الخبار يجيبوها التاليين. انا قلت لك دابا شنو كاين. دابا انت ما مسوقانيش ياك. انا كنجي نقول لك اش كاين واش واقع واش واقع واش واقع. دابا ما كتسوقيش ياك. انا خلات قراسي، خليني هانيه وخليني مع مشاكلي الراس، انا ما قد على صداع. ياك اختي اللي بغى يدخل يدخل واللي بغى يخرج يخرج، وحنا ما سوقناش. حنا بحال ما ساكنينش هنا في العالم العمارة. سير رجعي الورقة مواليها، سير رجعي. سكي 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 حيد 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 خليني الشاشة. الله العظيم اويلي على حاله، ويلي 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 استغفر الله على شوها. وقتاش نولي تانا كيفي كيف الناس، رجعت حياتي اللور ان شاء الله نولي لاباس. وقتاش قلبي يحيالي الاحساس، نفرح انا في الدنيا. مريم كايناش مزيان. هذه هي المناسبة نيت. مريم كايناش، كيفاش غندير ليه؟ هو هذا اللي كتموتي عليه ياك؟ ان شاء الله غتموتي به. ديري يا ربي تسمح لي، يا ربي تسمح لي، راه ما درت شي حاجة كنت كتشوف، ولكن السيدة كتستاهل هادشي اللي غندير لها. بغيت غندير كلشي انا والله الا نحنفك بالله. ترديني انا ماشي راجل، ما نوريك. يونس راك مرضتيني اخويا يونس، هادشي راه بزاف عليا. انا ماشي خوك، انا حبك. انا ما كنقدش حبي، حبي هو راجلي. انا نجيك من الاخر، انا راه مني جيت نشوف يونس هادشي اللي كنديرو فيه راه عيب وحرام. كيفاش عيب وحرام؟ وانت ما حرامش ملي مشيتي تزوجتي وخليتيني انا وانا بلا زواج دابا بلا حتى شي حاجة، حيت كنتسنى فيك تطلقي. انا مني جيت عندك النهار الاول قلت لك اود الناجي خطبني، راه با راه جايب واحد السيد باغي يتزوج بيا، علاش كتقول لي سير الله يسهل عليك؟ حيت انا ما خدامش مريم، اش بغيتي نبدا نتزوج بك ناكلو حجر؟ خويا يونس الله يرحم لك الوالد، الله يسهل عليك يا يونس. ما كي كتبع سير في حالاتك، انا خايفة راجلي يجي في اي لحظة يجي ويحصلنا هنايا. انت ما غاديش يجي راجلك، حتى لا اش غيدير كاع؟ غيعيط للبوليس، اش غيدير كاع؟ اش جهدو؟ ياك اخويا، حيت انت راجل ما غاديش تشوه، انا اللي مرا وغادي يشوهوني ومخرجيني من هنا حقا خيانة مريم زوجيه. كتجي عندك كتشحفيني وحق الله العظيم، جيب لنا شي كاس الماء الله يرحم لك الوالدين. خويا نجيب لك حتى عصير. انا جيب لي الماء، ما بغيتش انا نجيب لك واحد العصير اخويا، انا عاد منها بعد منها. جيب لي الماء ما بغيتش. الله يا ربي تفضل يا ربي. الروينه باقا في الكوزينة، كلشي كاين، هو جاي عندي حوايجي باغا نبدلهم. نعم يا خويا، هاك اخويا ها العصير. انا ما باغيش العصير، قلت لك الماء مريم، انا ما غاديش مع هادشي المعلم. انت عارفه انا كنشرب العصير bio، وانت عارف نشرب انا هادشي تاع الشركة. شحال مرة اخويا جبتي لي هذا؟ حسيتي اللي كتبغيه ياك انا اللي كنبغي، شحال مرة شربتيه معايا حتى دابا نشربو انا وياك. هاك اسيدي. واش بيا العلم، انا باغي ما بغيتش عصير. تبارك دابا يا مالك يا يونس، واش بغيتي تعقدني في حياتي؟ راه راجلي غادي يجي يا يونس، خليك زين في حالاتك اخويا. واخا خويا وليتي تشربينا بزاف من الناس سبحان الله العظيم، انا شي حاجة ما باغاش غتشربيها ليا. باز كماتك، انا اصلا انا مطشد في حالاتك. ما عرفت مالو هذا الشيء بعدا مكشكش بحال هكاك، من périmé جايباه. بسم الله. شتي التاريخ ها هو باقي حتى 2026. حيدو بها العطش. ساليتي اخويا، حيدات لك الشحفه، نوض في حالاتك سير في حالك. وبعدا دو معايا شوية نتغزل عليك تغزلي عليا وهادي وهذا نمشي انا، ما صيفطني بحال هكا. واش من نيتك يا يونس؟ الله يرحم لك الوالدين يا يونس، الله يسهل عليك يا يونس. انا باغا نبدل حياتي، انا داك السيد لقيته ولد الناس الله يعمرها دار، انا ما خاصنيش ندير لهاد الحالة اللي انت وصلتيني ليها، راه بسبابك. كنت كنبغيك، كنت كنموت عليك، كنت كنتسطع عليك، ولكن اخويا راه ما مكتبينش لبعضياتنا. نهار اللي تزادينا ما مكتباش لك انت، مكتبه لهذاك ولد الناس. خليني نعيش حياتي وخليني نتزوج انا وخليني نولد انت انا مجوجه وتلفتي. واش دايرة في العصير شي حاجة؟ كيفاش دايرة؟ سولتك واش دايرة في العصير شي حاجة؟ كندوي معاك بنت الكلب، واش سميتيني ولا شنو درتي؟ يونس ما درت والو يا يونس، هادشي يونس هادشي يونس درتي شي حاجة بغيتي تسميني ياك؟ يونس ما درت.